ايه يا رب تكونوا بخير وباحسن حال. بصوا هتقولوا ايه المجنونه دي اللي قاعده في الشباك؟ بصوا عندنا حاله نظافه النهارده رهيبه ما اقولكوش. فانا طلعت في الشباك عشان انضف الشباك وعشان نغير فرش الملايات ونغير الستاير ونشيل الارض ونكنس الشقه ونمسحها وننضفها ونحط كمان نغسل الملايات بتاعتنا دي ونروق الدنيا كده وننضفها. بس انا قاعده في الشباك عشان انضفه. كملي معايا لاخر الفيديو وحطي لي لايك. الروتين بتاعنا الخفيف النهارده. وبعد ما نفضت الشباك يا احلى اخوات في الدنيا هنزل الستاره بتاعته. بقى هي دربكه بدربكه النهارده، بس لازم نروق وننضف كده بس كده. وهنضف الماسوره بتاعتي من اي تراب يكون عليها. حاسبي بقى كده عشان هيحصل حوادث دلوقتي. نضفتها من كل التراب، هرفعها تاني عشان ما تتبهدلش معايا اهو.
هنروق الصاله هي كمان، هنشيل الارض بتاعتها ونكنسها وننضف الازاز بتاع وفي طاقه ايجابيه كده والدنيا زي الفل، بتحس ان الدنيا بقت جميله كده وزي الفل. الدنيا خلصت معانا والشقه خلصت معانا، ويا رب يعجبكم روتيننا النهارده وتعبنا ظنكم. بالله عليكم كومنت حلو بقى ودعوه حلوه من قلبكم، وحطي لي لايك. تعالي بقى شوفي الاوض بتاعتنا بعد ما اتفرشت والدنيا بقت زي الفل. دي الصاله بتاعتنا بعد ما خلصت، ودي كمان الاوضه بتاعتنا بعد ما اتفرشت وبقت زي الفل زي ما انتم شايفين اهو. فرشنا السراير وفرشنا الارض بعد ما اتسيقت والدنيا بقت زي الفل جميله وزي الفل اهي. يا رب تعجبكم كل حاجه حلوه عملناها. وهنشوف كمان الاوضه. ودي كمان الاوضه الثانيه بعد ما فرشناها معانا برضو، هي كمان اهي. فرشنا السرير وفرشنا الارض ودخلنا الحاجه من الشبابيك. كنا حاطين الحاجه تتهوى وتتشمس كده في الشبابيك، وشيشنا الشبابيك والدنيا بقت زي الفل. والله العظيم في طاقه سلبيه كده، طاقه ايجابيه قصدي كده، والدنيا حلوه كده. تحسي بانتعاش ان انت الدنيا تبقى مريحه كده. نشطي بقى كده واعملي معانا روتين خفيف النهارده.
شق بقى للي يحب ان هو يقول ده شق، او خفيف للي هو متعود انه بيعمل الحاجات دي. مش عملنا اكل ولا حاجه معاكم النهارده، احنا عملنا الروتينات دي بس معاكم، الروتين ده معاكم النهارده. يا رب يعجبكم وينور رضاكم واكون عند حسن ظنكم. حطي لي لايك بقى ويسعدني طبعا ويشرفني، تشيري لي الفيديو لاكبر عدد بالله عليكي، وحطي لي لايك ما تبخليش عليا بيه، كومنت حلو ودعوه حلوه من قلبك لاختك. بحبكم كتير في الله يا احلى اخوات في الدنيا. باي باي.